السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ وياكم في دروب الفداري. طبعا هاي اول حلقة من سيرفر ايفنت كرافت. طبعا شفتوا المنظور شباب، انا موجود بس التصوير كان خربان، يعني راح نعيد كل شيء ويجي المطار. الله يا شباب، التصوير خربان، فراح نرجع نصور من جديد ونبدي بداية جديدة. طبعا راح ننتقم اكيد عقيل بالحلقات الجاية، وراح ناخذ بثاره بالحلقات الجاية، يعني اكيد طبعا هسه ما نقدر نسوي شيء، هم اقوى من عندنا. فطبعا يا شباب، قبل لا نبدا المقطع، ولا هو بدا المقطع وراح عشان المقدمة الطويله، ولا تنسوا like والاشتراك، ويلا خلينا نبدي بالحلقه. okay شباب، طبعا اول شيء خلينا نروح نجمع خشب اكيد يعني باي بداية. شنو يا شباب؟ جريفر شنو؟ ليفر يقول تعال group. ليفر، الو. اخي. حبيبي. وين انت؟ ليش؟ ليش وين؟ نازل كيف انا؟ كذب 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 شباب، لا يبعرني الليفر هو اقوى من عندنا ويدري بي انا متى بهيك الحلقة. اللعبة كنت مأثق وال creeper شخص منطقة تشوف سام. مو السالفة. سؤال. تهمتي؟ انه انا حافظ منطقتي. ها؟ اوقف، صوتك راح. بالخريطة. صوتك راح. حال انه انا حافظ منطقتي بالخريطة، عم تطلع لكم؟ لا. بعدين رادنا waystone. waystone؟ انا كنت انت وين يعني؟ بياك قريب على القرية؟ لا لا لا، قريب على spawn. قريب على spawn، انا هسه قريب على ال spawn. ليش شو تريد؟ اح خرب اني baby zombie. تروح. صوتك جاي يروح والله لون. ما اريد لان اريد اصور. والله يم انت ما فاتح تصوير؟ انا حاليا قاعد اصور. يلا كلمة لليوتيوب. شباب لا like ولا اشتراك، كلكم الغوا الاشتراك وبعدين. لا لا لا، ليش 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 ليش؟ ما تفيد انت. احط اذا احط قناتك بالوصف. انت ايش قد عندك مشتركين بالله؟ انا عندي قليل والله، 600. ايش قد؟ شو القناة اللي علقت لي بيها؟ في لا لا، يعني يجوز يصعد المقطع، يجوز اصير مشهور، يجوز يصعد، يجوز يعني مو اكيد. هسه شنو؟ كلمة لليوتيوب. قناتك بالوصف بعد تنحط، شو تريد؟ هي ابشر. يلا كلمة لليوتيوب. قاعد طيب هذا واحد فيدرو عاق ما يستاهل. شنو هاي؟ ليش؟ ليش؟ لان خاننا وين عقيل البارحة. شلون خنتك؟ شلون خنتك؟ يعني لما ابغى عليكم تتبسبسون اثنيناتكم. إيه؟ كل ما اجيكم ها شو تريد ها شو عندك؟ اي team، يعني احنا بعد يعني عندنا مخططات، عندنا شيء. زين من شو كنت لحقتوا تيمون يعني ال server؟ انا بعد عرضت عرض على عقيل، تمام؟ تقدر تشوفه بالحلقة او ما تقدر بعد. حلو عقيل بايعني بشغلة. لا لا، اعطيته عرض اسطوري يعني. انا اذا عروض تيمات وعروض. بس انت همين يعني وي حسين. انا ما متيم حسين، ترى انتم من وراكم شاقين. انا وحسين، فصارت ميانه ومن السوق على مدى التصوير. باع الشموع الشباب يمكن لحسين الكهف. هذا كهفنا انا وحسين. ها مزود ترى، مو مزود. شو اسمه؟ شت يا بابا، هذا ليفر، هذا ليفر. طلعت من الكهف. طلعت. هذا التي لا لا عزيزي، والله بعدنا ما عندنا منطقة، أنا وعقيل قاعد ندور، بس هسه احنا عايشين يعني بالقرية. حلو حلو حلو. يعني أقول لك عندك أكيد؟ إلا أشوي لك، تعال أشوي لك. تمام. شنو رأيك بمنطقتي؟ والله منطقة حلوة، يعني تقدر ترتبها، تقدر تسوي شيء. انا اقدم يمي هسه ثلاثة عن قريب، يعني راح اشوفهم واجيبهم. عادي اخذ لحم؟ هو شويته الك هذا، بس مو كله. لا لا، مو كله، مو كله. شو العقروق الحلوة هاي العيب. وي المنطقة راح بيها اسوي فد شيء. تعال تعال، شوف شوف، lever lever. Lever، انت شو اسمه، ذاك اليوم هددتوا ليفر واخذتوا إيه خراب اني هاي مالي، انا قاعد اتيب الاسماء. خراب شنو هي؟ اوقف، لا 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 لا. حطيت عمي. شوف، با با با. تقدر تطم. با با با، انت بذيك بحلقتك الاولى هددتوا عقيل، تمام؟ وقتلتوه. شنو تقول لليفر؟ اركع عقيل اركع. هذا يسمونه شو اسمه تجاوز. تجاوز هذا يسموه. ف ما اقول لك بس شغله واحده انا، تمام؟ تنبيه، اذا شفتني لابس هيك يعني كتلتك على يدي. طب مجال اخي، طب مجال، خليها تحت التصوير عمود نكون على بينه. ها هي. صح؟ ها هي. اخذت لحم زايد. يلا. يلا. ايش بيها حلقتي استاذ؟ اخي انت اجيتوا على عقيل، تمام؟ انت وحسين تريدون تقتلوه، فاذا شفتني هذا سكني كتلتك على يدي. انت تقتلني يعني مثلا؟ اي انا اقتلك، بس ها اذا اي والله تمام. بس احنا حاليا ما عندنا شيء، فاذا ترجع تعتذر من عقيل ماكو، لا عندنا لا مشاكل ولا شيء. انا رجال ما عندي اي مشاكل وياكم، انا رجال مشاكل وياكم، انتوا اللي بديتوا تتحقق. قل لي شلون يعني انت بديت بحلقة عقيل، انت اللي بديت. لا عقيل كنا اول شيء هذا كان شقه. اي اي بس خل ارجع. ما احتاج ابرر اني، حتى لو انا متحارش بيه ما احتاج ابرر. Okay كاتله، اقول لك كاتله. اي شنو؟ بس انت هذا يسموه شغله احنا مسوينها. تعال اطلع هذا الكيف مالت يعني ارجع. وشي ويلي، الحمد لله تعاركوا وهو ال skeleton راد يقتلوني. لا ها هي، ها يا اخي ليفر. يا حبيبي تعتذر يعني من عقيل، يعني لو ظل بيناتنا مشاكل وعداوه. انا ما اعتذر. ما تعتذر؟ بالنسبه لي يعني. هي انت شو اسمه البديت؟ انت شنو؟ بابا انت بالبدايه ظليت تتجسس علينا، فكتبت باخر الحلقه انا لما صار عندي ليش تجسست؟ ليش تجسست؟ ليش تجسست؟ ليش؟ لان اول شغله احنا كنا ما مفكرين بسالفه التيمات، فانتم تيمتوا بدون علمنا. هذا الشيء يعني مسموح، هذا الشيء مسموح، ما اذا كان غش او كان يعني ما مكتوب بالقوانين، فهذا الشيء انحاش. لا واستغليتوا حبيبي، يعني انتم استغلينا شنو؟ رحتوا تيمتوا وصرتوا على صفحه وتتفقون وتقول سمعت اي team سمعتك تقول لي خلينا نغري. نغريه تحمل حبيبي. لا ما بدينا شيء، احنا ضربناكم، تعادينا عليكم. لا لا بس اتفقتوا علينا. يلا اخي ليفر، ما عندي شيء ثاني اقوله. يلا الله ياك، نراك في وقت لاحق حبيبي. بالسلامة. الله عزيزي عزيزي، الله ياك حبيبي حبيبي. يلا يلا قل للمتابعين احبكم. ما احبهم. ليش؟ شباب فضيحة ليفر، الغوا من عند المتابعة. يلا يلا خابرك. يلا الله ياك الله ياك. حتى لو العب دور الشخصية، انا حتى لو العب دور الشخصية المكروهة ابقى محبوب حبيبي. يلا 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 ما حد مهتم. يلا الله ياك الله ياك حبيبي. Okay شباب، مثل ما سمعتوا ليفر ما يرضى يعتذر، اذا هذا هو البداية وهو يريد مشاكل بيناته. انا الله شاهد لا اريد مشاكل ولا شيء، بس هو البداية التعدى على الشخص من تيمي دو مالتي، فهو يتحمل كل شيء يصير. هسه شباب، احنا لازم نروح ننزل رحله كهفيه ونجمع اكل، لان حرفيا كل شيء ما عندنا، مجرد اكل كلش قليل، واذا انزل كهف احتمال اموت، فخلنا ناخذ عدة اغراض. oh shit، هسه حموت انا، راح اموت، راح اموت، راح اموت، راح اموت. اطفر اطفر اطفر. وين القرية؟ وين القرية؟ oh shit، oh، سباع الوحوش. هو ليفر المفروض اني ينام، يعني وينك واحد ينام بالكهف؟ وانا اغراضي ما عندي. الحمد لله لان قلت له، لان اذا درى بي انا بالقرية متأكد 90% يريد يجي يغدرني. تمام شباب، هسه انا مؤقتا حتى نروح للقرية. okay شباب، هسه راح نروح للقرية وارجع لكم، تمام؟ ونروح نجمع اكل ونروح ننزل رحلة كهفية اسطورية نجمع بيها دروع diamond وكمل حبشكلاتنا. يلا شباب، نروح للقرية وارجع لكم. شباب، هسه حاليا احنا رجعنا للقرية، و sugar cane نحتاجه هذا بعدين، حسوي sugar cane farm بالحلقات الجاية. okay شباب، خل نروح ننام هسه. okay شباب، طبعا رجعت للقرية شوي، اخذت اغراض وعدلت اغراض واخذت shield، ويعني كل هذا وصار ورا يعني الكاميرا طافية كانت، حصلت هذا ال shield. شوف، shield اسطوري والله. تمام، هسه احنا وين رايحين يا شباب؟ احنا رايحين هسه ندور لنا على كهف. يمكن لقيت كهف، يمكن لقيت كهف. يا الله يا الله، كهف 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 كهف، هذا ما بيها مجال، كهف. شباب، جاي يشوف كهف بال mini map. تمام، وين نروح له؟ ما يأثر، ما يأثر، ما يأثر. let's go. كيف جوانا؟ خلاص خلاص، بعد قد ما ينزل. oh my god شباب، oh، iron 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 iron. يلا، هسه حان وقت التجميع. ولا هسه نقدر نروح ناخذ غرضنا ونرجع للقرية. نعم، لمنزلنا الوحيد. يلا نرجع لكم شباب ونروح للقرية ونرجع لكم. وصلنا وصلنا، الحرية الحرية الحرية. okay شباب، لنا وصلنا لنهاية المقطع، وثار عقيل راح يرجع، ما عليكم، بس بالحلقات الجاية. لنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسى ال like والاشتراك، رابط قنوات الشباب بالوصف، بس مع السلامة.